السلام عليكم يا بنات، واش راكم البنات؟ واش راكم خياتي؟ ان شاء الله كامل كامل تكونوا بالف صحة وعافيه. البنات، شاركت معكم تحدي حصاله ب 2000 اللي تلموا فيه من المليون حتى 3 ملايين. شاركت معكم تحدي حصاله تاع ب 1000 فرنك حتى ل 10000، مبلغ اللي تلموا به 2 ملايين، راح نصيبوه في صندوق الوصف ولا اول تعليق مثبت. وبطبيعة الحال واش راح نشارك معكم اليوم؟ راح نشارك معكم تحدي حصاله لجمع 10 ملايين، تحدي تاع 20000. بدي 20000 حبيبتي، 20000 حبيبتي، وتقدي تلمي 10 ملايين. شوالا يتطلب هذا؟ يتطلب الصبر ويتطلب الارادة ويتطلب تحديد الهدف وبطبيعة الحال الاستمرار. صاي شيلات، ويلا نبداو مع بعضياتنا، نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد، ونبداو مع بعض. شوفوا الشيلات عندنا. اول حاجة دائما نصيحتي لكم، انا نديرو في تحدي حصاله، رايحين نجيبو حصاله مغلقة محكمة الاغلاق، يعني حصاله جديدة. راح تجيبي لي حاجة الزوجة، الجدول هذا اللي راح نقوله لك، راح اليوم ترسميه وتجيبي تطويه على اثنين. نعطيك كاع النصائح، تطويه كيما هكا على اثنين، صاي ماشي ديريه ضربه واحدة، لا تطويها على اثنين. راح تطويه على اثنين وتجي تلصقيه هكا. كي تكملي الجزء الاول تروحي تنطلقي في الجزء الثاني، هكا راح تتحفزي باش تكملي الجدول تاعك. لو كان ديريه كاع ضربه واحدة يبان لك كبير. صاي شا غادي ديري حبيبتي؟ عندك مشروع مربح، عندك شهرية، عندك الدخل اليومي، هذا يساعدكم كاع. راح نعطيكم كاع les astuces. شوفوا المبلغ هو مبلغ واحد اللي هو 20000، 20000 شيلات. كيفاش راكم رايحين تلموا؟ رايحين نجو ديروا 25 خانه في الطول و20 خانه في العرض، يعني رايحين نديروا جدول مكون من 500 خانه. صاي بغيتو ديروا كل يوم تحطوا 20000، الا كنتو عندكم دخل يومي تنحوا كل يوم من الميزانية اليومية تاعكم 20000. كل 20000 تحطوها في الحصاله رايحين نجو تشطبوا عليها. كل 20000 تحطوها، اليوم حطيتي 20000 شطبي. نقولوا مثلا غدوه من داك ما كانش عندك 20000، كانت عندك غير 10000، شطبي غير على نصف خانه من رقم 20. صاي غدوه من داك تاني قعدت لك 10000، زيدي شطبي على نصف خانه من رقم 20. يعني هذا الجدول يساعدكم كاع. خممت فيكم، درنا تحديات كبار وين الناس ما يقدروش يقيسوا 50000، يقيسوا 30000، يقيسوا 50000، لا تقدوا تقيسوا 20000 على الاقل مرة في الاسبوع. صاي والباقي راكم تقدروا ديروا حصاله صغيرة بالصرف، تقعدوا تلموا فيها هكاك بالصرف. كي تلموا مثلا 100000 ولا اوطي هكا صغير، كل تلموا 100000 وروحوا شطبوا 5 خانات من رقم 20، ولا ديروا حصاله غير بالصرف. كي توصلوا ل 20000 روحوا قيسوا ل 20000 تاعكم في الحصاله وشطبوا على رقم 20. يعني نعطيكم كاع الحلول. من الشهرية تاعكم تقدروا تحطوا مثلا، ديروا من الشهرية تاعكم تنحوا 200000، كل ما تخلصوا قلعوا 200000 وشطبوا على خانات من رقم 20. التحدي الكبار، التحديات هذو الكبار، التحديات هذوما الكبار يطلبوا اهم حاجة الطريقة اللي تحطي بها في الحصاله باش تستمري. على خاطر شو كان انا نجي نقول لك روحي حطي 100000، روحي حطي 200000، روحي حطي 150000، تقولي لي انا دائما راح نجيب، بصح عندنا 20000 normal. تقدري تحدي قلت لك ميزانية شهرية 200000 ولا 500000، كل واحد على حسب مقدوره، وراكي دايرة قابسه صغيرة هكا normal محلولة. كل ما توصلي 20000 40000 روحي حطيها داخل الحصاله كيما هكا مبلعه وشطبي على الخانات. نصيحتي ليك، شوفي كي توصلي مثلا نقولوا كملتي النصف الاول تاع الجدول، تقدري شديري تجي تحلي الحصاله وترفدي دراهمك وتروحي تخبيهم في ال carnet de CNEP، وتعاودي النصف الثاني تنطلقي فيه من دار وجديد. صاي بهذه الطريقة باش تستمري وباش تكملي ديري الحصاله تاعك. يعني انا راني نجرب شيرات نبسط لكم الامور قد ما نقدر. نقولوا مثلا عندك مشروع مربح، دائما اصحاب مشاريع مربحة نقول لكم وخروا الفايدة تاعكم على راس المال. هايوا شديري الفايدة تاعك، ارواحي نقولوا فايدتك مثلا في النهار يوم جاتك، نقولوا جاتك 50000 مثلا، واحد شطبي على 20 20 ونصف من الرقم 10. هادو من التحديات يساعدوك باش تستمري، باش تكبري من ال projet تاعك هكا، باش كل واحد فيكم عنده حاجة راه منطلق فيها، ولا كل وحده فيكم عندها حاجة اللي منطلقة فيها تقدر تستمر. يعني غير 20000 ما دات ما جابتش الشيرات، 20000 ما دات ما جابت، تحطيها في النهار تاعك ولا في السيمانة ولا، وعندك من الشهرية تاعك كي تحطي، وراكي دايرة حصاله صغيرة راكي تحطي فيها. كي تلمي 20000 تلمي 50000 تلمي 40000 وهي حطيها في الحصاله الرئيسية اللي هي الساس تاعنا اللي نجمعوا بها 10 ملايين، وكي تحطي شطبي. ما كانش اسهل من هاك. الا عجبكم هذا التحدي انطلقوا فيه البنات، نقول لكم ما تفشلوش. عندك جاوك دراهم زيادة، مثلا نقول لك عندك منحه المردوديه، نحي منها مليون وروحي شطبي على الخانات، نحي منها 500,000 وروحي شطبي على الخانات. يعني بهذه الطريقة نحي منها 600,000 وروحي شطبي على الخانات تاعك. يعني كي يجوك دراهم مثلا جاتك 200 mille زيادة ولا 150 mille زيادة اضافية على الشهرية تاعك، نسايها، ماشي تدخليها في الحساب تاعك، non، نسايها وروحي حطيها في الحصاله تاعك. الا كنتي من الناس اللي ما يصبروش، تقدري كيما قلت لك تقسمي الجدول على زوج، كي تكملي نص الاول حطيه في ال carnet de CNEP، بعد كي تكملي النص الثاني زيدي حطيه في ال carnet de CNEP. ولا ما كنتيش كيما هكا حبيبتي، نصيحتي ليك ما تزيديش تصبري كتر كتر، كل ما تلحقي المليون رفديها وحطيها في ال carnet de CNEP تاعك. هكا بطبيعة الحال راكي راح تعجزي باش تروحي ترفدي روحك وتروحي la CNEP وتجبدي دراهم وكاع. يعني بهذه الطريقة تستمري، تقدري تشري غير حصاله صغيرة، كل ما توصلي المبلغ تفتحيها. وحده اقترحت عليا اقتراح، قالت لي تقدري تفتحيها هكا من تحت، وبعد كي تجبدي دراهم كي بغيتهم، بعد تعاودي تبلعيها وديري فوقها قابسه تاع الغلق تاع البواطه تاع الزبدة. قالت لي كيما هكا وتلصقيها بال super glue. يعني هذه عطاتها لي البنت، حبيت نشاركها معكم هكا اللي باش تستفادوا، ماشي كل يوم تقعدي تشري لي في الحصالات صاي. وكي تلمي مثلا راكي تحطي هكا من الميزانية اليومية تاعك، تبقى لك اللي يبقى لك تحطي في قابسه صغيرة. ايا كي توصلي 20,000 كيما هكا، توصلي 20,000 روحي حطي 20,000 تاعك هكا صرف في الحصاله وشطبي على الرقم 20. يعني غير 20,000 وتقدري توصلي المبلغ تاع 10 ملايين. غير اللي ما يبغاش، راني نشوفوا جربت شارك معكم كاع التحديات. قولوا لي شيرات اي مبلغ راكم باغيين تلموه، اكتبوا لي في التعليقات، اكيد ان شاء الله راح نلبيكم كامل الطلبات تاعكم. ونقول لك الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم 20,000 برك تقدري تلمي 10 ملايين. ما عليك غير تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس وما تنسيناش ب j'aime commentaire شباب، هكذا باش يوصلك بطبيعة الحال كل ما هو جديد وتكبر القناة تاعنا. وان شاء الله راح نزيد نشارك معكم تحديات اكثر واكثر. اي مبلغ راكم باغيين تلموه ان شاء الله راح نلبيكم كامل الطلبات تاعكم. اكتبوا لي فقط في التعليقات. البنات الملتقى ان شاء الله مع فيديو اخر. سلام.